فبلوغ شهر رمضان عبرة. والله في العام الماضي ودعنا شهر رمضان وكنا في غاية الحزن لفراقه وفي غاية الندم على تقصيرنا. أتدركون ما هذا أيها الإخوة؟ أتعلمون ما يعني هذا يا أيها الإخوة؟ إنه عام مضى من أعمارنا يقربنا إلى قبورنا، نحمل ما قدمنا من خير إن قدمنا، ونحمل أوزارنا على ظهورنا. عام مضى والعمر محدود. الواحد منا إذا مضى عام من عمره يقول زاد عمري سنة، وحقيقة الأمر أن عمره نقص سنة واقترب من قبره. إنا لنفرح بالأيام نقطعها وكل يوم مضى يدني من الأجل، فاعمل لنفسك قبل الموت مجتهدا، فإنما الربح والخسران في العمل. وما حالاتنا إلا ثلاث: شباب ثم شيب ثم موت، وآخر ما يسمى المرء شيخا ويتلوه من الأسماء ميت.